بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. أولا وقبل كل شيء أنا أرحب بجميع الضيوف، خاصة الضيوف الذين قطعوا مسافة بعيدة وتركوا الأوطان وهجروا الأقارب وجاءوا إلى بلدتنا المتواضعة المسكينة، فمرحبا بكم من صميم القلب، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. أيها السادة، والله إنني اليوم سعيد جدا بأننا اليوم لم نشترك في مسابقة خطابية، بل نحن اليوم نحتفل بعيد، والله بقدوم هذه الوجوه المنيرة. هؤلاء العرب بسببهم وبجهودهم وبجهود آبائهم وأجدادهم وجدنا هذا النور، وجدنا هذا القرآن، وجدنا هذا الدين الذي علمنا الإنسانية، علمنا الأقدار، علمنا الاحترام، علمنا التقى والعفاف، علمنا الجود والسخاء، علمنا الغيرة والحماسة. بهؤلاء الجهابذة بجهودهم. وتذكرت الشعر للشيخ السعدي رحمه الله تعالى وهو شاعر في اللغة الفارسية، ولم أتذكر بالكامل، لكن هناك قطعة من الشعر: جمال هم نشیدر من اثر کرد وگرنه من هما خاکم که هستم. أن أحد إنه وجد ترابا، وحينما لمس التراب فكانت الرائحة الطيبة الذكية تفوح من التراب، فاستغرب هذا الأمر وتعجب، وقالت وخاطب التراب والطين: من أين فيك هذه الرائحة الطيبة الذكية التي تنور القلوب تشحذ الأذهان؟ من أين فيك هذه الرائحة الطيبة؟ فأجاب التراب وأجاب الطين: أنا نفس التراب نفس الطين، لكنني عشت تحت الزهرة، كنت بجنب الزهرة، فالروائح التي كانت تفوح من الزهرة فأثرت في وتسربت في مساماتي وفي جسمي، فلأجل ذلك أنك تراني تفوح مني رائحة طيبة. والله يا إخوة ويا سادة، هذا ما ترون، هذه الوجوه المزينة باللحى والعمائم، وهذا ما ترون من النور على وجوه الطلاب، وهذا ما ترون من الطلاب يتحدثون أمامكم بلغة الضاد. هذه بجهودكم، هذه رائحتكم، نحن تسربنا هذه الرائحة منكم، أنتم أزهارنا، أنتم تيجان رؤوسنا، بسببكم رأينا هذا النور، وبسببكم اليوم في جامعة الفريدية. الجامعة الفريدية إنها ترتج بلغة نبينا عليه الصلاة والسلام، بلغة من كان فخما مفخما يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر، أطول من المربوع وأقصر من المشذب، عظيم الهامة، رجل الشعر، إن انفرقت عقيقته فرق وإلا فلا، يجاوز شعره شحمة أذنيه إذا هو وفر، أزهر اللون واسع الجبين، أزج الحواجب، سوابغ من غير قرن، بينهما عرق يضره الغضب، أقل العرنين، له نور يعلوه يحسبه من لم يتأمله أشهم، كث اللحية سهل الخضين، ضليع الفم، مفلج الأسنان، كأنما
عنقه جيد ضمية في صفاء الفضة معتدل الخلق بادن متماسك سواء البطن والصدر عريض الصدر بعيد ما بين المنكبين ضخم الكراديس أنور المتجرد. ويقول ناعته: لم أرى قبله ولا بعده مثل النبي صلى الله عليه وسلم. هؤلاء الأطفال يتحدثون بلغة نبينا صلى الله عليه وسلم. هذه بجهودكم، بجهود آبائكم. والله نحن اليوم نحتفل بالعيد، هذا عيدنا، هذا عيدنا، وهذه سعادتنا، فجزاكم الله خيرا كثيرا. إلى سماحتكم الآن أن أدعو فضيلة الدكتور رفعت علي محمد سيد لإلقاء الكلمات، عميد كلية اللغة العربية بجامعة الأزهر فرع الأسيوط، وأستاذ البلاغة بالجامعة الإسلامية العالمية بإسلام آباد، فليتفضل مشكورا.